مسلم عربي آني مو ذيل الإيراني. بنو أمية أصلهم ذهب. من بنو أمية؟ بنو أمية هم الذين أوصلوا الدين إلى الصين شرقا حتى جنوب فرنسا غربا. بنو أمية هم 14 حاكما حكموا بدين الله وشرع الله لمدة 90 عاما، ومنهم عمر بن عبد العزيز حين قال: انثروا القمح على رؤوس الجبال حتى لا يقال جاع طير في بلاد المسلمين. ومنهم أيضا صقر قريش الذي هرب من دمشق إلى الأندلس فقام ببناء حضارة 8 قرون. لم يبني فقط عبادة، لم يبني مسجد، بنى مساجد وعلم وعلماء وجامعات. فماذا فعل هؤلاء الأنجاس؟ دمروا سوريا ودمروا فلسطين ودمروا العراق ودمروا اليمن ودمروا لبنان، وما دخلوا بلدا إلا أفسدوها. وقال عنهم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: